بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض مكرونة بشاميل كده، السايح النايح، حلو جدا وخطير. بصوا عامل ازاي، يعني بصوا طري جدا، والريحة ايه، بصوا غرقانة في البشاميل. احلى مكرونة بالبشاميل. هنعملها سوا. بسم الله، اول حاجه حطيت كده ميه على النار وغليتها، وحطيت الملح. المكرونه البشاميل اللي مش بحط لها زيت، ما شاء الله. بعد ما غليت هنزل ايه بالمكرونه، بسم الله ما شاء الله. مش بحط زيت ليه بقى؟ علشان ما شاء الله كده، يعني ما تبقاش طريه، تبقى الخرطه كده طالعه بخرطتها. يلا بينا نسلقها بقى ونشوف هنكملها ازاي. هنسمي الله كده. اول حاجه هنعصج اللحمه معايا بصلتين كبار. الاول انا حطيت يا دوبك معلقتين زيت، مش كتير، وممكن محطهمش كمان. يعني انا عندي فيديوهات كتير بعصج اللحمه من غير دهون خالص. ما شاء الله، ابدلها كده بس وانزل ايه باللحمه. بصوا يا حبايبي، دلوقتي البصله دبلت اهي، ما شاء الله. انا بحب اكتر البصل علشان بيخلي اللحمه مسكره كده وحلوه. هنزل بقى ايه بقى كده، هنزل بالمفروم بتاعي. بسم الله، صينيه المكرونه بتاخد نص كيلو لحمه، لو جلاش ربع كيلو كمان افضل. هفضل بقى كده كويس، وريكوا بقى شفتوا ازاي تبقى جميلة جدا. بقلب الموز، بسم الله ما شاء الله. بصوا حبايبي دبلت ازاي ودخلت في السوا، جميلة جدا جدا. وبقل ايه طول، تمام. هعمل ايه دلوقتي؟ هنزل بالتوابل بتاعتنا الحلوة دي، معايا ملح وفلفل وبهارات، ومعايا كمون كمان، وكمان لازم مدام لحمة لازم قرفة وجوزة الطيب، تمام. تدي ايه ريحة وطعمة وطعم حلو جدا ان شاء الله. بس كده واقلب بقى كده، خلاص استوت معايا بقى زي الورق. بصوا حبايبي، انا بحب احط معلقه الصلصه دي علشان تدي لون وتبقى طريه كده، ما تكونش سمرة. خلي يعجبك انت، حابه تحطيها حطيها، بس بتخلي اللحمه حمرا كده، ما بتكونش حاجه سمرة كده، ما تبقاش شكلها لطيف، تكون تحفه جدا وبتدي طعم كده ومزازه حلو. دلوقتي بقى هنعمل مع بعض البشاميل بطريقه سهله وسريعه على البارد، حلو جدا من غير برضو دهون كتير. احنا طبعا عارفين ان لو هتحمري الدقيق بسمنه وكده بياخد دهون كده كتيره محترمه. انا دلوقتي معايا كيلو من اللبن، ومعايا 4 معالق من الدقيق. كوبايه اللبن بتاخد معلقه كبيره من الدقيق، تمام. ومعايا هنا التوابل، ملح وفلفل وجوزة الطيب. جوزة الطيب دي بتخلي البشاميل في حتة تانية، بسم الله ما شاء الله. وهقلب كده على البارد، بسم الله، اقلبه كويس جدا. وبعدين اولع ايه بقى، ايد النار، بسم الله. بصوا حبايبي كده اتفى خلاص النار مع التقليب المستمر لغاية ايه ما يلف كده، ويكون معايا بشاميل كريمي كده طعم تحفه، بسم الله ما شاء الله. بس
بصي حبايبي البشاميل ابتدى يلف ازاي ما شاء الله، جميل جدا جدا. هنزل بمكعب من الزبدة عشان يديله بس يعني طعم، اطعمها بس، انما برضو مش دهون كتير ولا حاجة. بسم الله. بصوا حبايبي، بصوا بقى كريم ازاي وجميل جدا ازاي ما شاء الله، بقى تحفة جدا. عايزة تزودي مكعب مرق حطي، عايزة تزودي النص لبن والنص شوربة، تمام، حلو جدا، اللي يعجبك اعمليه، حلو جدا جدا. نسمي الله كده بقى ونقفل مع بعض احلى طاجن مكرونة ايه بشاميل. بسم الله ما شاء الله. اول حاجة بحط بشاميل كده من تحت، بسم الله، حط طبقة كده محترمة، جوز الطيب بتديها ريحة حلوة جدا، بسم الله ما شاء الله. هنزل كده المكرونة، بسم الله ما شاء الله. بصوا ما حطيتلهاش زيت، جميلة جدا، بسم الله ما شاء الله كده، بسم الله، حطيتها كده، بسم الله ما شاء الله، بسم الله. هنزل كده باللحمة المفرومة، بسم الله ما شاء الله. في ناس بتحب اللحمة زيادة، في ناس بتحب البشاميل يكون زيادة، زي ما أسرتك ما تحب تحطي، بسم الله، تحفة جدا، بسم الله ما شاء الله. هنزل كده برضو المكرونة، بسم الله ما شاء الله. بالظبط كده، سويها كده، بسم الله ما شاء الله، تحفة جدا جدا. حط بقى البشاميل بتاعي، بسم الله، افردي كويس، بسم الله. انا ولادي بيحبوا البشاميل زياده، بسم الله، بسم الله ما شاء الله. دلوقتي كده يا حبايبي انا ما بحبش احط فوق الوش بيض، بحط جبن، اي نوع جبن عندك حطيه، موزاريلا، شيدر، رومي، اللي يعجبك، بتدي لون حلو قوي وريحه حلوه، بسم الله ما شاء الله، عشان تكون زي الجاهزه بالظبط، بسم الله. نسويها بقى ونشوفها ايه مع بعض. بتسخني الفرن وبتحطيها على الرف الاوسط، اول يا دوبك الوش ما ياخد لون بتطلعيها، لان هي كلها مستويه، تحفه جدا. كده يا حبايب قلبي طلعت معانا كده صينيه المكرونه بالبشاميل، حلوه جدا وريحتها جميله جدا، الجبنه ريحتها عامله شغل جامد، حلوه مش قادره اقول لكم عامله ازاي. والبشاميل بصوا طريق جدا ازاي، والصوص بتاعه سايح كده وجميل جدا. اتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم. ما تنسوناش بقى باللايك والشير والاشتراك في القناة وكومنتاتكم الحلو. يلا باي باي.
ترجمة.